السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا حلوين؟ يا رب تكونوا بخير. بمناسبة المولد النبوي الشريف هنعمل بقى النهاردة اول صنف من الحلاوة بتاعة المولد. هنعمل النوجة. معايا كده حلة فيها كوباية ونص من السكر المعيار اللي انت شايفاه ده كده، وربع كوباية عسل جلوكوز، وربع كوباية مية. هنضيفهم على بعض كده الثلاث مكونات ونرفعهم على النار. تمام. المفروض بقى عندي دلوقتي كده هبتدي ان انا اجهز المارينج بتاعي. هجيب بياض بيضتين، هضيفهم كده في البولة بتاعتي وعليهم ذرة ملح ومعلقة صغيرة فانيليا سايلة او بودر المتاح عندك، وهنبتدي نضربهم بالمضرب الكهربائي او بالمضرب السلك عادي، بس اهم حاجة يكون لك مارينج يكون متماسك. الشربات اللي احنا بنجهزه في اول الفيديو ده ما بياخدش وقت على النار، فعلشان كده اول ما نرفعه على النار نضرب المارنج بتاعنا علشان يبقى يكون جاهز على طول اول ما الشربات يجهز. الوصفة بتاعتنا النهاردة سهلة جدا، من سهولتها تقدري تقومي تحضريها في 5 دقايق. يعني هي سهلة كمكونات وكطريقة كمان. كده المارنج بتاعنا قرب يجهز اهو زي ما انتوا شايفين، بقى زي الكريم شانتيه كده يعني في القوام بتاعه، شايفين كده. هنبدأ بقى ان احنا نختبر الشربات بتاعنا كده. خد غلوتين على النار. اول ما تلاقي العسل هتاخدي بالمعلقه كده وتحطيه تنزليه في ميه ساقعه. اول ما هتلاقيه بيكور معاكي كده زي العجينه كده لسه مش جاهز معانا، لازم يكون زي الحلاوه كده معاكي بيتكسر، يكون ناشف. هنعمله بقى اختبار مرة كمان كده، هنلاقيه بيتكسر معانا، ما بيعملش زي الكورة كده. الحتة دي انا كنت مصوراها بس اتحذفت. هنبدأ بقى ننزل خيط رفيع خالص كده سرسوب كده على المارنج بتاعنا ونضرب، يعني ما نوقفش ضرب علشان ما يقفش معاكي. اول ما هنخلص هنصب الخليط بتاعنا كله. هنبتدي ننزل بالفول السوداني المتقشر وهنديله ضربة كده على السريع، وبعدين هنجيب قالب، اي قالب بقى عندك بالشكل اللي انتي حباه، بس هو بيفضل ان هو يكون مستطيل كده او مربع. وهنبتدي ندهن كيس زيت وننزل بالخليط بتاعنا. هنبتدي بقى على الوش كده نضيف الفول بتاعنا ونغطيه ونسيبه برا التلاجة حوالي بتاع ساعتين 3 كده ولا حاجة، هتلاقيه مسك معاكي وبقى تحفة. بس في هنا نقطة، القوام السمك بتاعه، السمك بتاع النوجة انت اللي بتقدري بقى تتحكمي فيها، عاوزاها وسط، عاوزاها عالية، عاوزاها تخينة، زي ما انت حابة. دي حاجة ترجع لك كده. خلاص هبتدي بقى اسيبها بتاع ساعتين 3 كده ولا حاجة، وهرجع لها تاني عشان نقطعها سوا مع بعض في الفيديو. ده الشكل بتاعها كده في القالب. هبتدي بقى اركنها ونرجع مع بعض تاني علشان نقطعها. هنا سبتها بتاع حوالي 3 ساعات، عاوزة اسيبها اكتر من كده مفيش اي مشاكل، بس انا كنت مستعجلة علشان اقدر ان انا انزل لكم الفيديو على طول. هبتدي بقى ان انا اقطعها الحجم بقى اللي انت عايزاه، وزي ما اتفقنا قلنا السمك اللي انت كمان حباه، عاوزاها رفيعة او تخينة زي ما تحبي. التقطيعة كمان تقطعها التقطيعة اللي انت عايزاها. انا هنا قطعتها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده،